اسيادي، هذه واحد السيدة قالت لي شوف اختي ساره، قالت لي انا راجلي زوين عليا بزاف، قالت لي زوين سبحان الله. كيكونوا سبحان الله قالت لي زوين. سبحان الله، سبحان الله. قالت لي زوين لدرجة قالت لي كان واحد الوقيته كيقولوا له سبحان الله، كيكونوا هاد الرجال. علاش كدير هكا على راسك؟ واش باش تقول لي هادي؟ زوينين بحال شاكيل. سبحان الله. سبحان الله، عرفتي النور. يخلق من الشباب. النور، النور. الحمد لله، الحمد لله. المهم قالت اللهم لك لا حسد، لا حسد. عرفتي بلوكيتيني لان كنتخيل انت واش تصلح المجلات انت ديال دوك جلال بد الرجال وهذا، لان هي قالت لك كانوا كيقولوا له ما كرهناكش تكون زعما موديل. اغلبية كان كيقول له انت اخويا خصك تكون موديل. قالت لك هو ولد صاحبه ماما، ودابا انا راه ماشي انا اللي اختاريته، هو اللي قال لهم بغيتها. قالت لك لدرجة دابا في العائلة من جاي يخطبني كيشوفوا كلشي شاد فيا، كيقولوا لي انت كي درتي ليه؟ كي درتي اش ليه؟ عجبو فيك بحال هكا. قالت لك وانا راه زعما ملحة وبزيني. قالت لك ماشي عاوتاني ملي كنقول لكم راجلي زوين عليا انا راه زعما حالتي، غير هي قالت لك انا زعما زيني متواضع، غير هو قالت لك زينو هو راه بزاف. قالت لك غير عين وحده من عينيه فيها جوج عينيه بجوج. المهم قالت لك كل شيء شاد فيا لدرجة قالت لك درنا العرس، وفي العرس المصور كيصوره هو اكثر مني. المهم قالت لك باش تعرفوا هو كيفاش داير، قالت لك في العرس كل شيء ملي تيشوف التصاور كيقول تبارك الله وراجلك طلع زوين في العرس. فهمتي؟ قالت لك وانا هذه الدنيا هانيه، قالت لك انا مبرده عاجبني الحال، لان كنقول في الاخر ها انا حالتي وجبت راجل زوين. شحال من وحده كتقال كيقولوا لها واه راجلك طويل عليك، كتقول لهم ايوا قصيرة وجبتو طويل. يا ربي تعطينا زهر الخايبات. الخايبات. كيقولوا هكذا خايبة وجابت واحد زوين. يا الله. يا ربي تعطينا زهر الخايبات. كيقولوا قالت لك انا عاجبني الحال، كنقولوا يلاه انا خايب منه وجبتو راجل زوين، يلاه شوفوا نتوما شنو غتجيبوا لينا. المهم قالت لك خوتي يشدوا فيا، بنات خالتي يشدوا فيا، قال لك هما يضحكوا وانا نضحك اكثر منهم. قالت لك دابا حتى لهنا راه ما كاينش المشكل، لان هو اللي اختارني، راه ماشي انا اللي بقيت عليه، لا والو تجي لدارنا، لا والو تجي تزوجني، لا هو بغاني. قلت لك ولكن دابا هو بكثرة ما ولا يسمع هاد الهضرة، وانا من تاكيداريت اللي جاتني واحد الوقيته وليت كنجي كنقول له شوف كي كيشدوا فيا وشوف، قلت لك ولا حس براسو. حس براسو. قلت لك ولا ينفش عليا الريش ما يتشدش. بحال البيبي. بحال البيبي. البيبي. المهم ولا مرة كيقول لي وهانتي طحتي في شي حد اللي يحسن لكم النسل. قلت لك انا وليت كنقول واش هذا كيشد فيا حتى هو ولا، قالت لك لدرجة انا صافي بديت نكره هاد الزويجة هادي، كلشي شاد فيا كلشي. يدور يدور ويقول لها ها زوين ولا ماشي زوين. قلت لك ولا دخل فيه داك العرق، قلت لي انا ما فياش. قلت لك في الاول راه كان كيسمعنا هضره زوينة، يقول لها انت كتعجبيني، كيعجبني لونك، كيعجبني شعرك، كيعجبني. قالت لك دابا صافي طفى، ما بقى يقول لي حتى نص كلمة زوينة، ولا حاضي غير راسو، مرآتي مرآتي من انا. قالت لك صافي انا كعيت. قالت لك ولا او السيد غيطير. المهم قالت لك واحد المرة انا كندور في التيك توك، قالت لك بانت لي وحده كيكونوا قالت لك هما بيهم بزاف كيمثلوا انسان، عرفتي في التيك توك. قالت لك وانا متبعاهم هال part واحد هال part جوج، وكان يجيب لي الله بحال كيعاودوا داكشي ديالي. قالت لك ناضت هذيك اللي في التيك توك دارت راسها شاده في راجلها، قالت لك خصوصا ان انا قصيرة واخا يدير ديك ها ما غيبانوش له حتى الملامح ديالي، غير شعري مغطي على وجهي. قالت لك ولات شنو كدير؟ قالت لك شاده في هذاك اللي معاها وغاده هي اللي داز من حداها راجل كتبقى دير له، عرفتي ديك اللي كتبقى تعوج فمها وتحول عينيها. voilà، تحول عينيها وتعوج فمها وهذا. قلت لك وهذاك اللي كيكون دايز ملي كيشوفها كتحول عينيها وكدير هكا كيبقى يشوف فيها، دور عنقو. كيبقى يشوف فيها بحال هكا. قلت لك لدرجة هذاك اللي معاها كيبقى يقول مال هادو كيشوفوا ليا في هادي اللي معايا. قلت لك وهي طيح لي هاد الفكرة، قلت والله تنديرها. واخا قالت لك انا ماشي هاد النوع اللي كنبقى غاده ونلوح عيني ولا نبقى نشوف في شي حد، قلت لك ولكن بغيت حتى هو يعرف راه حتى انا زعما بزيني ماشي غير انت، وبغيت وقالت لك يهمد شي شوية. قلت لك واحد المرة انا خديتي الزين، خديتي الطوله، خديتي التجريده، وانا نقول ليه وانا ماشي زوينة. قالت له راه انت ما كتحلش عينك شوية. مرة انا ملي كنكون غاده كلشي كيبقى يشوف فيا. قال لها وانت نوضي، قال لها كلشي كيشوف فيا. قالت له انت رد البال. قالت لك وانا نطبق. حاس براسو. حاس براسو بزاف، حاس براسو، خصوصا ان أنا زوين، أنا هادي. خوتها وماما جا الفن، جا البو في السور عندنا للدار. قالت لك المهم، قالت لك انا طبقت ديك لاسين اللي في التيك توك، قالت لك طبقتها. قالت لك وليت غاده في الزنقة كتحول في عينيها. غيدوز. قالت لك شي واحد كنبقى ونعولش في عيني ونعوج في فمي. وراجلي قالت لك كيشوف بحال هكا كيقول او. علاش كيشوفوا فيها؟ عاوتاني قالت كيزيد واحد شويه، عاوتاني كيلاحظ نفس الشيء. قال لك واخا يكون الواحد جاي مثلا هو ومرته ولا شي حاجه، هو ومرته كيشوفوا، بقى كيقول اهو. عاوتاني قالت لك الثانيه، الثالثه، قالت لك حتى ولا كيقول الشريف اجمع عينك شي شويه. قالت لك المهم، قالت لك انا خرجته من ديك la case. la case ديالو. قالت لك لدرجة ولا كيقول لي علاش غنخرجوا حنا من هاد الدار، صافي خلينا في الدار. لان قالت لك درتها مرة الاولى والثانية والثالثه، قالت لك وليت كاع من كنقول له انا نوض نجيب هاد الحاجه، قالت لك ولي يدوز من حدايا يبقى يشوف. قالت لك راه ماشي كيشوفوا زعما الاعجاب ولا، راه قالت لك كيشوفوا راه حيت vraiment كنحول عيني وكنبقى ونخرج في لساني وهذا. قالت لك حتى كيبقى الواحد يقول شادي مسطيه. قالت لك حتى ولا ما بقاش باغي يخرج من الدار، كيقول لا خلينا في الدار نخرج نصدق مرا كاع ماشي واحد. قالت لك وهبط ليه كواريه دابا، قالت لك دابا ما بقى كيقول لا انا زوين لا هذا. قالت لك شوية هبط الارض شي شويه. فهذا قالت لك هو الحل الوحيد اللي همداته شوية به. هاد القضيه ديال الراجل خصو يكون زوين وداك الشيء، ما الراجل ما كيتعبرش بالزين ديالو صراحه. الرجولة راه ماشي هي الزين. الرجولة راه ماشي هي افعال، اخلاق، مواقف. الزين راه بغاة سيدي ربي، راه كلشي كيبغي الزين، حتى واحد فينا ما غايقول لك لا انا ما نبغيش الزين وما نبغيش نكون زوين، والا ما نكونوش كنخرجوا ونتقادوا ونمشطوا شعرنا والراجل تا هو يعرف ما يلبس ويمشي يحسن شعره وداك الشيء، راه حيت الواحد كيبغي يكون عنده واحد الهندام زوين وهذا، غير هو ماشي معيار للراجل. نتزوجوا حيت زوين، لا غتزوجي حيت اخلاقه زوينه، كيخاف الله، يكون انيق. انيق ونقي. انا بالنسبة لي انيق وكان الزين مرحبا، جا فيه حتى شوية الزين مرحبا، نحسنوا الناس الكاملين، ما كانش صافي ماشي مشكل. ما باش الواحد يبقى يتبعصص على مراة بزاف كيتضاربوا على المرايه. يتضاربوا يا على المرايه.